تشكيل مباراة الزمالك النهارده اللي هيلعب فيها البنك الاهلي. تشكيل الزمالك: محمد عواد، مصطفى الزناري بيعود بقوه، الماتش اللي فات لعب حلو بصراحه. حسام عبد المجيد بيثبت اقدامه، لاعب كويس حتى الان. نقصه السرعه، لو يبقى عنده سنه سرعه، لان حسام عبد المجيد بيتخطف بالسرعه. لو اي مدرب لعب على حسام عبد المجيد كسرعه وحط جنبه مهاجم سريع هياكله. صلاح مصدق لاعب كويس جدا، اتمنى انه يثبت نفسه اكتر من كده مع نادي الزمالك. محمود بنتايج رجوعه هيؤدي الى جبهه بتطير، غير الماتش اللي فات ما كانش عندنا حد بيرفع رفعه من ناحيه مصطفى شلبي. عمر جابر، نبيل عماد دونجا، اتمنى اشوف منك ماتش حلو وترجع تاني. معرفش ليه مثبته، مش فاهم افهم يعني. انت شايف في دونجا حاجه احنا مش شايفينها؟ انت لما تقعد احتياطي يمكن يتعدل. شحاته، عبد الله السعيد وناصر ماهر النهارده بيلعب الاثنين. طب الفكره كلها بقى، انا عايز افهم حاجه، فين الوينجات؟ ولا انت هتلعب بعمر جابر ومحمود بنتاج هم الوينجات؟ ما انا عايز افهم، انت كده كده بتلعب ثلاثه ورا، هل دول عمر جابر ومحمود بنتاج هم الوينجات واثنين في نص الملعب وعبد الله السعيد وناصر ماهر صناع العاب؟ اتمناها تبقى كده، لان انت لو حطيت عبد الله السعيد او ناصر ماهر ده وينج وده وينج انت خسرت الاثنين، مش هتلاقي حد بيصنع حاجه. ناصر منسي ما فيش خلاف على ناصر منسي، لعيب من زمان كويس جدا، الاصابه هي اللي بعدته كتير، ولكن الحمد لله ربنا اراد انه يرجع من تاني يعني. لكن اتمنى ان عبد الله سعيد وناصر ماهر ما يكونوش وينجات عشان ما تفقدش كل القوه بتاعتك، لانك مش هيقدروا هم على الوينجات، ولا ده سريع ولا ده سريع، وانا محتاج حد سرعه في الناحيتين. خلينا نشوف.